هلو يا حلوين، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اني لمورة من العراق. حبيت اسوي قناة الي كمشروع، واللي اريده منكم ان تدعموني. قناتي راح تكون متنوعة من روتين، طبخ، تنظيف، اكلات او كل شي تحبوه، او عناية بالبشرة، المشاويري، حسب الشي اللي انزله او حسب اللي انتم تريدون بالتعليقات، وان شاء الله يعجبكم. فيديو اليوم راح يكون عن المشاوير، يعني مقتطفات مختصرة، وان شاء الله يعجبكم. طبعا أني خريجة هالسنة، وهذا الفيديو بحفلة التخرج المركزية، وكانت كلش حلوة. هنا بكل الكليات كانت موجودة بهذا الفيديو. هنا رحنا المول الواحة. طبعا هذا الكيك كلش طيب، اسمه نوتيلا، وانتو حسب الذوق اللي يعجبكم. وهنا الفيديو كان بالطلعات. هنا كنا طالعين مطعم فلافل لبنان. هنا كان مهرجان بجامعة بغداد، كلش حلو. طبعا مو دائما اروح المهرجانات، حسب اذا صار عندي مجال او شي او نشرة وشفته عجبني اكيد اروح. هنا كان تحضير كبداية للمهرجان، قاعة الحكيم بجامعة بغداد. طبعا هنا من كانت ايام الدوام وايام الكلية، هنا من كنا رايحين للمنصور، كنت اشتري ملابس من سهام العبيدي، وهنا كلش عجبتني المحلات وهاي الفساتين والبدلات. وهنا من طلعنا المرطبات قريبة علينا بالسيدية، هم مكان كلش حلو وقاعدة. هنا بالمكتبة من كنت بالكلية، يعني قبل لا اتخرج هذا الفيديو. طبعا هدول كان الصبح وبعدهم جايين، وانا جاي من وقت. هنا من تصويري، هنا كنا طالعين المرطبات ميلانو، طبعا كلش كلش طيبة. وراح اترككم بحفظ الرحمن، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. واللي اريد منكم تعليقات ودعم، وصعدوا حسابي وشو تحبون انا.